حاجة لما بتنام معاك، ولما بتصحى معاك. ايه هي الحاجة دي؟ حاجة بتنام معايا وبتصحى معاك، ايه هي الحاجة دي؟ حاجة بتنام معايا. عند اي بني ادم لازم لما ينام تبقى معاه، ولما يصحى تبقى معاه. ده روحه؟ لا. لا. مالك فيه؟ الروح كده كده ثابتة جوه البني ادم. ايوه. لما بتنام معاك، لما بتصحى معاك. ده ايه ده؟ دي حاجة معروفة جدا، وممكن مثلا تصحى من النوم مبسوط بسببها وفي قمة انبساطك. لما بصحى ببقى مبسوط عشان يعني معايا. عشان هي كانت معاك، ولما صحيت هتبقى معاك بقى.